السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. مرحبا بكم عند حسنيه بيوتي، دائما اللي كتجيب لكم وصفات طبيعية كيف ما كتشوفوا معايا البنات. ان شاء الله اليوم جيتكم بوصفه جديدة، فيديو قصير بطبيعة الحال كيف ما العادة باش ما نطولش عليكم بزاف. وبالنسبة للوصفه ديال اليوم البنات، صراحة وصفه اللي زوينة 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 بزاف، واحد البخاخ اللي رائع البنات، كينفع بزاف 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 بالنسبة للبنات اللي كيكون عندهم مشكل ديال التساقط ديال الشعر وكينبت الزغبه، يعني الشعرة من الجدر ديالها. صراحة البنات اللي عندها الفراغات ديال الشعر او اللي ما عندهاش الخلفة القدام في شعرها او اللي شعرها كيطيح ليها، صراحة هذه الوصفة غتهنيك من هذا المشكل نهائيا. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo، قبل ما نبداو ان شاء الله الوصفة ديالنا، لاول مرة يشوف قناتي يشترك فيها وفعل الجرس باش ديما توصل بالجديد، واللي متبعين دائما ما تخلوش عليا ب les likes وبالكومونتيرات الزوينة ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الناس والاحباب والاصدقاء ديالكم باش هكا تعمل فائدة، باش حتى اللي كان باغي هذه الوصفة هذه يستافد منها. المهم البنات ما نزيدش كثر عليكم بزاف، كما كتشوفوا معايا بالنسبة للوصفه ديال اليوم البنات، فيها مكونات اللي رائعين البنات، كيقضيو نهائيا على التساقط ديال الشعر، كينوضوا لينا الخلفة، كينبتوا لينا الشعر. صراحة البنات حتى الزغبه كتولي قاصحة ما كتبقاش تجبد، يعني بحال لاستيك. صراحة البنات زوينة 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 هذه الوصفة هذه، كننصحكم تجربوها وردوا عليا في التعاليق. بالنسبة للبنات الوصفة ديال اليوم غنحتاجوا فيها هذه المكونات كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. اول مكون البنات اللي غنحتاجوا اللي هو البنات زريعه البصله، كيف ما كتشوفوا معايا زريعه البصله، وعندي البنات السانوج، راهما بجوج تما كحلين كيبانوا لكم، زريعه البصله وهذا اللي هزيت دابا السانوج. بالنسبة للمكون الاخر اللي هو البنات عصيدنا موسى او لا ورق الغار، كل واحد شنو كيقول ليها البنات، حتى هو غنحتاجو منه، حتى هو البنات معروف يعني الفوائد ديالو للشعر. وعندنا المكون البنات الاخر اللي هو البنات اليازير، صراحة معروفة البنات اليازير للشعر، يعني كيقضي نهائيا على التساقط ديال الشعر. وعندي البنات المكون الاخير اللي هو البنات الزعتر، كيف ما شفتوا معايا المكونات كاملين. عندي البنات زريعه البصله والسانوج واليازير والزعتر وورق الغار، يعني سيدنا موسى، كل واحد وشنو كيقول لك كيف ما قلت لكم. المهم البنات هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفة هذه. غناخذوا البنات هاد المكونات بالتساوي المقدار اللي غادي ناخذو، من بعد غنزيدوا عليهم ورق الغار، وغناخذوا واحد القريعه ديال الزاج اللي غتكون عندنا او شي بخاخ يعني ديال الزاج، يعني نتوما كتختاروا فين غديروا هاد الوصفة هادي. بالنسبة لي انا البنات كنديرها في هاد القرعة هادي ديال الزاج. كنلوح المكونات كاملين، زريعه البصله راكم عارفين البنات الفوائد اللي فيها للشعر ما غاديش نحتاج نقولها لكم، والسانوج كذلك، واليازير كذلك، والزعتر كذلك، وورق الغار يعني حتى هو كذلك، يعني المكونات كلهم top ديال ال top البنات للشعر، وكيقضيو نهائيا على التساقط ديال الشعر، يعني كيتوقف ما كيبقاش يتساقط، وحتى الزغبه كتولي زوينة البنات مع المداومة. المهم البنات غندير المكونات كامل هنا عندي في هذه القرعة هذه ديال الزاج، وغادي نخوي عليهم البنات الماء طايب البنات، يكون غليان ضروري البنات يكون غليان الماء طايب. ومن بعد البنات ملي غادي نخوي عليهم الماء طايب غنخليهم ليلة كاملة كيف ما غتشوفوا معايا في la vidéo. من بعد ما غيبقاو ليلة كاملة باش يطلقوا لنا دوك المكونات كاملين اللي غادي يكونوا ان شاء الله في القرعة، كلهم غادي يطلقوا لينا في هذاك الماء الغليان. المكونات كلهم يطلقوا. من بعد البنات غنحاولوا نصفيو ونديروه في واحد البخاخ ونبقاو نرشوا به الشعر ديالنا في اي وقيته بغينا. البنات ما تخافوا حتى شي حاجة، ما فيه لا رائحة لا والو، بالعكس فيه الرائحة زوينة وغزاله، وتقدروا ترشوا به في اي وقيته بغيتو، يعني في الصباح، في الليل، وسط النهار، ما عنده حتى شي ضرر وما كيدير حتى شي حاجة. تقدروا ترشوا به الشعر ديالكم وتخليوه في شعركم، زوين بزاف البنات، رائع. ما تحتاجوش انكم ترشوا تدخلوا تدوشوا ديك الساعة، لا تقدروا ترشوا تخليو الوقيته اللي بغيتو تدوشوا. المهم البنات جربوا هذه الوصفة هذه وردوا عليا، راه صراحة ال top ديال ال top، وصفه البنات خطيرة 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 للتساقط ديال الشعر.